صباح الخير البنات، صباح النور، ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا هانيين وتكونوا بصحة جيدة نتوما وكامل الاحباب الاصدقاء والعائلة. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي ندير لكم فيه une tarte بنينه بزاف، درتها بذوقين كما راه باين في الصورة. النصف درته بالفراوله والنصف الثاني درته chocolat caramel. حقيقة la tarte جات بنينه بزاف، يليق تجربوها. وبلا ما نطول عليكم نخليكم تشوفوا الفيديو، تشوفوا فيه كامل المراحل اللي درت فيهم هذا الكاطو، ونقول لكم فرجه ممتعة. المقادير تاع la génoise، انا la génoise راني شحال من خطره تقسمتها معكم، معليش غادي نعاودوها. هاد الكمية بالنسبة ل un plat يجي متوسط، دوك من بعد نصوره لكم ونعطيكم même المقاييس نتاوعه هكا باش تعرفوا الكمية. غادي نحتاج هنايا الى 6 تاع البيضات، عندي هنايا 200 غرام تاع السكر و sachet تاع la vanille، عندي 200 غرام تاع الفرينة، وغادي ندير غير مغرف صغيرة تاع خمارة تاع الكاطو، زوج مغارف كبار تاع الحليب وزوج مغارف كبار تاع الزيت. عندي هنايا معطر تاع la vanille غادي نزيده، عندي تاع ال sachet ما بقاليش بزاف هنايا غادي نزيده، وغادي نفوتو مباشرة نشوفوا طريقه التحضير. هنايا عندي 6 تاع البيضات كاملين، غادي نزيد عليهم 200 غرام تاع السكر، عندي sachet تاع la vanille، عندي هنايا هاد la vanille السائلة غادي نديرها كاع ماشي بزاف، mais غادي نديرها كامل هنايا. والسر تاع la génoise باش تخرج لنا مفشفشه وخفيفة لداخل، يليق نضربوا مليح البيض مع السكر حتى غادي نتحصلوا على الخليط يكون رغوي وكثيف. voilà هذا هو القوام اللي راني باغية. شوفوا كيفاش الحجم تاع هذا الخليط كيفاش زاد، كيفاش دوبله الحجم تاعه. زوج معالق تاع الزيت، زوج معالق كبار تاع الحليب. voilà غادي نخلط شغلي من تحت للفوق هكا. عندي 200 غرام تاع الفرينة اللي خصني نغربلها، غادي نزيدها تدريجيا، ما غاديش نزيدها ضربه واحدة، غادي نديرها شوية هكا باش تدخل لي ما يقعدليش les grumeaux في الخليط، باش تخرج لي la génoise مهويه لداخل وخفيفة. voilà c'est bon، راني خلطت الفرينة دخلت كامل، و en même temps حاولت عليها باش هاد الخليط ما يهبطليش. voilà وغادي ندير هاد ال plat اللي دهنته بشوية تاع زبدة ودرت فيه هاد ال papier cuisson باش ما تلصقليش، وكما تشوفوا عليته شوية باش en cas هاد la génoise تنتفخ وتطلع لي ما غاديش تهرق لي في ال four. voilà غادي نخويها كاع هنايا. وطبعا الفرن تاعي راه على 180 درجه. voilà هاي la génoise تاعي طابت، غادي نخليها حتى تبرد مليح، ومن بعد ان شاء الله نفوتو باش نديرو فيها الكريمة. نطلع la crème chantilly. كما تعرفوا عندي هنا الكريمة تاع 30% مواد دسمة، عندي هنايا 500 غرام تاع la mascarpone، وغادي نزيد عليها السكر. غادي نخلي لكم المقادير مكتوبة. voilà غادي دروك كما راكم تشوفوا راني قطعت هنا la génoise الى 3 اقسام. جبت هاد ال plat اللي طابت فيه ودرت فيه السيلوفان هكا باش كي نجي نقلعها، كي نجي نقلع الكاطويه ولا نديمو ليها تجينا ساهله. هنايا عندي شوية تاع الحليب مع السكر، كراميل عطرته بالعطر تاع الكراميل. Voilà، هنايا عندي شوية تاع chocolat au lait اللي ذوبتها غير في شوية تاع الحليب، هكا عطاتني هاد الغاناش. عندي هاد la pâte à tartiner مخدومة بهاد les bonbons تاع Carambar ال goût caramel، تجي بنينه في les gâteaux. و voilà، عندي هنايا طبعا les fraises قطعتهم morceaux يات صغار، وعندي la chantilly اللي وجدناها قبيلات. نبداو ب l'étage الاول. كما شفتوا انا بديت بهاد القاعدة تاع الكاطو، لخاطر باش كي نقلبوا الكاطويه تجينا شغل السطح تاعها يجينا شباب ويجينا parfait، ما تجيناش عوجه. Voilà، غادي نديرها هي الاولى. Voilà، سكتها مليح وغادي نجي نشربها هكا نشربها بالحليب. وانتي وال goût تاعك، كان اللي يبغي الكاطو مشرب مليح، كان اللي يبغيه شغلي منفخ شوية. Voilà البنات، انا المهم غادي نبيته ليلة في الفريجيدان تاع الغدوه ان شاء الله باش نزينوا هذا الكاطو. انا نحب الكاطو تاعي بات، surtout la génoise كي نشربها ونديرها la crème، نبيتها كيما هكا، نغلفها ونبيتها باش غدوه تصبح شاده روحها وال gâteau même في البنه يطلق البنه تاعو. غادي ندير لها une couche تاع la crème chantilly ومن بعد ندخلها الفريجيدان باش تشد روحها. خصني نعقل على الجهة هذه، جهة منها تاع les fraises. Voilà، هذه تاع les fraises وهذه تاع الشوكولا باش نقعد عاقلة عليها. Voilà، انا خليتها شوية تبرد، بردت، نكمل التغطية تاعها. Voilà، غادي نجيب كيما هادي، عندي هاد l'accessoire هكا باش نزوق به الكيكه. كان هنا السنان رقاق، هنايا عنده سنينات رقاق وهنا غلاط. انا غادي نستعمل هادي شغل، غادي ندير كيما هكا، نعطيها تموجات la tarte ديالي. Voilà، البنات راني قسمت la crème chantilly هنايا، وحده لونتها بال rose وحده لونتها بالشوكولا، وغادي نزين النص هنايا الجهة اللي عندي ال fraises بهاد الجهة، وغادي ندير شغل كيما هاك. هكا نديروها كيما une fleur. Voilà، voilà، غادي نردها كيما une fleur. Voilà، شفتوها، غادي نحطها هنايا وندير لها النقاط نوريها للبنات. المهم البنات، ها هي الكاطو تاعي تاع هذا النهار، simple، ما نعرف الا تجيكم نتوما simple، انا عجبتني. درت هاد الفكرة تاع هاد الورد، هاد les fraises درتهم كيما الوريدات، شوفوا كيفاش شابين، عطاو منظر راقي لهاد la tarte نتاعنا، ان شاء الله تعجبكم. المهم البنات، دوك انا كي ناكلوها غادي نوريكم كيفاش جات من الداخل. ان شاء الله تكونوا تبعتوا كاع المراحل، جربوها وتنجح لكم. ما بقى لي نقول لكم غير تبقوا على خير والى الملتقى ان شاء الله.